هكذا نقطع الجهب بني تميم. اسمكم يا بني عبس يرعب العدو قبل سيوفكم ورماحكم. أريد سيف لي أنا. معك حقه؟ فعلك بعد المعركة. مليح. ارجع لي بعد ساعة. عد ويريد يتشبه بكباي فرسان. لكم الويل يا تميم، جاي الخيل يا تميم، نص الليل يا تميم، كيف السيل يا تميم. لكم الويل يا تميم، جاي الخيل يا تميم. ترجع لي منصور يا سيدي شداد. تشكر يا سمية. سيدي ليه عندك رجاء؟ نعم. عبدك اللئيم عنتر يحمل حليب الصباح لعبله قبل ما يحملوا الي. عبد السو اذا عاد وخالف ادبيه اضربيه بالعصا. توحشني يا ابي، وانت يا اخي عمر. هذه التمايم تبعد عنكم الشر. كريمه يا عبله. روحوا منصورين وارجعوا منصورين. يا ولد يا عنتر، احنا خارجين لحرب بني تميم، وانت اقعد في الحي احرس النساء والاطفال، لا تخلي امرأة تخرج من خيمتها، فهمت؟ انا مشتاق للحرب يا ابي. ما زلت تقول يا ابي؟ انا قبل كل شيء عبدك المطيع. اما ايش؟ ما قلت لك اقعد في الحي؟ العبيد لا تصلح للحرب. يا بني عبس اخرجوا لبني تميم، سقوهم الويل واجعلوا نهارهم ليل، ولا تعودوا الا بالغنائم والاسلاب. خذني معك لحرب بني تميم. قلت لك ارجع الحي، خليك مع العبيد. وين السيف اللي وعدتني بيه؟ ها هو سيفك البطار. هذا خشب. الحديد للفرسان، أما الخشب فللعبيد. شداد مانع خروج النساء حتى من خيمة الخيمة. تريدين انت تروحي للعين؟ نعم، وامرتك تسبقني للعين. انا لا اخالف امر مولاي. لاجل خاطري انا يا عنتر. وخاطري انا كمان يا عنتر. ولا خاطرك ولا خاطرها ولا خاطر الملكة بلقيس.
وقفوا، الخروج ممنوع. وين رايحين؟ خليهم يا عنتر. سيدتي عبلة، هدول معي. تكرمي انت واللي معك. احنا طالعين للعين، تعال معنا شم النسيم الربيع. يا نسيم الربيع احملك قبلة في الروح والجاية على خدود عبلة. لما تنظري يقابلك وجه القمر، وعلى الأرض لما تخطري تهتز أغصان الشجر. يا شيطان، هاتي هاتي الحليب، هاتي الحليب، هاتي. ارجعي يا عنتر، هذه الأميرة بنت أميرنا زهير، خليها تشرب. هذا لعبلة، هات الحليب. قل في الشعر وأنا أعطيك الحليب. ما أقول الشعر حتى تأمرني عبلة. وتخالف قول بنت الأمير زهير أمير بني عبس؟ خليه يقول يا عبلة، إذني له وحياتك. كيف تأذن له؟ تأمره. ومدام هو عبد شداد فلا بد يكون عبد عبلة. قولي لعبدك يا عبلة، قولي لعبدك يا عبلة، لا يتكبر يا عبلة. قل لهم الشعر يا عنتر. كيدهم. قولي لعبدك يا عبلة، قولي لعبدك يا عبلة، لا يتكبر يا عبلة. إن صنت عهد المودة ولا ما صنت؟ أحسن
أنت يا عنتر، ما كنت أحسبك شاعر، ولابد ما كافئك وأبلغك مقصودك. ومتى يا مولاتي؟ الآن الساعة أزوجك من خادمة خميسة. قولي لعبدك يا عبلاء. لا يتكبر يا عبلاء ولا يتأمر يا عبلاء. خليه يحلب يا عبلاء، خليه يشعر يا عبلاء. يا أشرف، خذوا أنتم البنات والأسلاب وأعطوني رأس هذا العبد الأسود. وقعت يا أسود. والله يا عبل ما كنت عبدا قط، انا ولد عمك شداد. يا ريتك ولد عمي انا. اشرب يا فارس. اللي يصد الغاره وحده حقه يكون سيد القوم لا عبدهم. خذ هذا وحش دراع ودراع اسد، صدر وصدر طور. اشرب يا عنتر. ابعدوا يا بنات عن ابن عمي، ابعدوا ابعدوا.